Mbak, suaranya Mbak Nur tuh kecil. Oh, suaraku kecil. Tapi suaraku jelas ya, Mbak? Jelas. Ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد ومن يهد الله فما له من مضل أليس الله بعزيز ذي انتقام ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنت عليهم بوكيل الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون أم اتخذوا من دون الله شفعاء قل أولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون قل لله الشفاعة جميعا له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون قل اللهم فاتر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون قد قالها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين بلى قد جاءتك آياتي لقد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين
وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين وما قدر الله kurang satu ayat. ولقد أوحي إليك بل الله فاعبد وكن من الشاكرين وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون ونفخ في الصور فصعق ما في السماوات وما في الأرض إلا ما شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين قيل ادخلوا وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدخلوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم وما صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير
والذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء لمن الملك اليوم لله الواحد القهار اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير ولقد إنه هو السميع البصير إنه هو السميع البصير أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا قتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهلكم إلا سبيل الرشاد وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم وما الله يريد ظلما للعباد ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب
وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهلكم سبيل الرشاد. Tabi'uni Ulang Ustazah. ya. وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. وقال الذين وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار. قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين عباد. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات قالوا بلى قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب. فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار. إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما تتذكرون. إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. Kurang panjang. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين.
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين والذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون والذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا كذلك يضل الله الكافرين ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين فاصبر إن وعد الله حق فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أكثر منهم وأشد قوة وآثارا في الأرض فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون بسم الله الرحمن الرحيم حميم تنزيل من الرحمن الرحيم كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين
فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود إذ جاءتهم الرسل من بين أيديهم ومن خلفهم وحق Allah القول في Allah butuh oh iya wa idh ja'adhumur rusulu min baini aydihim enggak dikasih wa ja'at wa idh enggak usah ja'adhumur dikasih wa rusulu enggak ada wanya oh ya ya idh ja'adhumur rusulu min baini aydihim wa min khalfihim alla ta'budu illallah qalu law sya'a rabbuna qalu law sya'a rabbuna la'anzala malaikatan fa inna bima ursiltum bihi kafirun fa amma 'adun fastakbaru fil ardi bighairil haqqi wa qalu man ashaddu minna quwwah awalam yarau anna allaha alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwah wa kanu bi ayatina yajhadun فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا والعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله يعلم كثيرا مما تعملون وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين فإن يصبروا فالنار مثوى لهم وإن يستعذبوا فما هم من المعتبين وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون ذلك جزاء أعداء الله النار لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا مما دعا إلى الله وعمل صالحا وإنني من المسلمين ulangi waman ahsanu qawlan mimma da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin wala tastawil hasanatu wala sayyi'ah idfa' billati hiya ahsanu fa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim
وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد من عمل صالحا فلنفسه ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. Alhamdulillah, lancar. Ada pertanyaan nggak, Yit? Ada lah. Enggak usah lah. Satu ayat dua kali, terus nanti baru pertanyaan. Mbak Anis dulu, satu ayat. Gampang pertanyaannya, Mbak, nanti. Yang gampang lah, Mbak. Ya, mau udah lancar kok, ya. Gampang. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu yaqdi bil haqq walladzina yad'una min dunihi la yaqduna bi syai' innallaha huwas sami'ul basir. Wallahu yaqdi bil haqq walladzina yad'una min dunihi la yaqduna bi syai' innallaha huwas sami'ul basir. Yang sering keliru. Fokus. Bukan ya? Dan apakah Wallahu yaqdi bil haqq. Sebentar, lagi nyari. Wallahu yaqdi bil haqq walladzina yad'una min dunihi la yaqduna bi syai' innallaha huwas sami'ul alim. Basir. Innallaha aku belum ketemu halamannya nih. Yang biasanya kurang kanu. Tidakkah mereka berjalan di bumi? Yang biasanya kurang kata kanu. Sebentar. Wallahu yaqdi bil haqq walladzina yad'una min dunihi la yaqduna bi syai'. Ya, aku tahu. Wallahu yaqdi bil haqq walladzina yad'una min dunihi la yaqduna bi syai' innallaha huwas sami'ul basir. Awalam yasiru bukan. Awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatul ladina kanu min qablihim kanu hum ashadda minhum quwwatan wa atharan fil ardi fa akhadahumullahu bidhunubihim wa ma kana lahum minallahi min waq. Dzalika bi annahum kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinati fakafaru fa akhadahumullah innahu qawiyyun syadidul iqab. Ya, sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qalu li juludihim lima syahidtum alaina qalu
أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون. وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعلمون. Ta'malun. Ta'malun. Sama yang dari yang asyadda itu tadi tadinya tuh sempat dibaca asyaddu tadi tuh. Iya. Iya, tukar di situ. Ta'malun, ulangi lagi. Oh iya. Wa ma kuntum tastatiruna ay yashhada 'alaikum wa ma kuntum tastatiruna ay yashhada 'alaikum sam'uhum wa absaruhum wala juluduhum. Ampun, sam'uhum. Sam'ukum. Iya. Wa ma kuntum tastatiruna ay yashhada 'alaikum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin dhanantum anna Allah la ya'lamu katsiran mimma ta'malun. Iya. Satu ayat lagi. Wadhalikum dhannukumul ladzi dhanantum bi rabbikum ardakum fa asbahtum minal khasirin. Ya. Lanjut. Oke. Halaman 5 Mbak Ati, coba ceritain halaman 5 itu tentang apa? Halaman 5. Oh, yang ini wa qayyadna lahu bukan. Wa nufikha fis suri fa sa'iqa ma fis samawati wa ma fil ardi illa ma syaa Allah. Yang ditiupkan itu ya bukan sih? Iya betul. Aku ceritain isinya halaman 5 gitu berarti apa? Oh. Ini yang apa ya? Yang dibangkitkan kembali bukan sih ya? Ya dari wa nufikha fis suri, dari wa nufikha fis suri. Wa nufikha fis suri fa sa'iqa ma fis samawati wa ma fil ardi illa ma syaa Allah, bahwa besok akan dibangkit. Aku ini pakai pertanyaan begini juga. Ya enggak apa-apa kan sepemahaman aja, jadi diambil yang dipahamin aja dari halaman 5 tuh. Karena dia ada 2 golongan kan. Nah, itu piye ngono kan. Bayangin aja. Iya, Bayangin aja ada 2 golongan, yang satu digiring kemana, yang satu digiring kemana, ngono lah. Sebentar. Aku wa nufikha fis suri fa sa'iqa ma fis samawati wa ma fil ardi illa ma syaa Allah. Tsumma nufikha fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun. Yang wa asyraqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi'al kitabu wa ji'a bin nabiyyina wasyuhada. Yang jadi saksi itu ya. Waji'a bin nabiyyina wa syuhada'i wa qudiya bainahum bil wasiqal ladina kafaru ila jannat. Oh, yang ini kan ada 2 golongan, yang satu digiring ke surga lah pasti. Yang pertama ini karena kafaru kan, orang-orang kafir yang digiringnya ke neraka, dan pintu nerakanya di pintu neraka itu dia ditanyain. Apa pertanyaannya tadi? Iya kan? Iya nggak, Yes? Ya, pertanyaannya kepada mereka apa golongan itu? Ditanyain kok kamu bisa masuk neraka? Apakah nggak ada yang ngingetin gitu kan? Iya, gitu ya. Kurang lebih gitulah. Terus disuruh masuk neraka lah. Udah bawa bajan nama kholidina tapi sama mutakabbirin itu. Aku udah lupa itu Mbak artinya. Oh, caranya gini Mbak, nanti dari yang baris pertama caranya besok kalau baris pertama itu kan gini kan. Di akhir kehidupan di zamannya Nabi Muhammad ini kan ini masih kehidupannya Nabi Muhammad. Nanti di akhir kehidupan kan ditiup sangkakala. Ada beberapa mati sebagian dan ada yang dikehendaki Allah akan meninggal, yang tidak dikehendaki Allah tidak akan meninggal. Ya, terus nanti pada hari itu semua orang kan dikumpulkan nih, kan dibangkitkan, dikumpulkan di padang mahsyar. Didatangkanlah Nabi Muhammad lah atau para nabi sebagai saksi, benar tadi sebagai saksi gitu kan. Nah, setelah itu para nabi sebagai saksi itu ngapain kan, terus kemudian Allah ini apakah ini umatmu, apakah telah mengikuti jalanmu gitu kan. Lalu dari semua manusia dikumpulkan di padang mahsyar ini dibagi 2 golongan.
golongan kanan dan golongan kiri kayak gitulah. Terus golongan kiri dikatakan kepada mereka, kan mereka digiring nih, digiringnya ke neraka kan. Nah, begitu tibanya di depan pintu neraka, para penjaga neraka bertanya, kenapa sih kok apakah belum benar tadi pertanyaannya gini adalah jawabannya gini, pertanyaannya apa? Alam yatikum rusulun minkum yatluna alaikum ayati rabbikum ayungdirunakum liqa ayyamikum hada. Pertanyaannya harusnya gitu, berupa gitu. Terus apa jawaban mereka? Qalu bala walakin haqqat kalimatul adzabi alal kafirin. Nah, karena jawaban mereka seperti itu, para malaikat yang penjaga neraka bilang gini, oh, lah dalah, dikasih peringatan malah tidak mau menerima, berarti sikapmu terhadap pembawa peringatan dan isi peringatan adalah bersikap sombong gitu kan. So, yuk sana masuklah ke dalam neraka. Lalu dikatakan kepada yang golongan kanan ini digiring para malaikat juga. Digiring sampailah ke pintu surga gitu. Begitu sampai pintu surga, perkataan apa yang disambutkan oleh penjaga surga kepada orang-orang yang golongan kanan ini adalah salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Lalu jawaban mereka apa? Jawaban orang yang digiring ke dalam surga. Jawabannya apa? Ketika diucapkan salam, waqalul hamdulillahilladzi sadaqana. syukur. Lalu mereka itu. Cara jawabnya gitu. Jadi kan tergambar jelas ada dua golongan gitu kan. Ini golongan kiri, ini golongan kanan. Dialognya seperti apa? Nah, itu tuh gambaran kalau kita sering terjadi dialog di dalam diri kita. Dialognya malaikat dan dialognya iblis. Dialognya iblis adalah golongan kiri, dialognya malaikat adalah golongan kanan kayak gitu. Karena jawaban mereka adalah selalu berucap alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jadi mereka selalu membenarkan apa yang dijanjikan oleh Allah kayak gitu. Oke, satu lagi surat Fussilat. Apa yang dipahami dari surat Fussilat? Atau menemukan pelajaran apa dari surat Fussilat? Surat Fussilat itu tuh aku paling ingat ayat paling akhir ya. Ya, gimana itu? Enggak sih. Bener. Kalau nggak ayat paling akhir, ayat paling pertama boleh loh. Jadi, bukan, maksudnya ayat paling akhir di juz ini gitu. oh iya. Itu paling nyampe soalnya. Surat Fussilat. Surat Fussilat itu apa sih? Apa ya Mbak ya? Kalau enggak pembukaannya boleh ayat 1 sampai 3 boleh, atau ayat terakhir yang di ayat 44 boleh. Intinya surat Fussilat di situ Zaleh. Oh gitu. Ayat Fussilat itu kan Al-Qur'an itu diturunkan dari Allah yang Maha Kitabun Fussilat. Itu kan Ar-Rahman, ya Maha Pengasih dan Maha Penyayang gitu. Betul. Terus apa lagi? Taruh situ dulu. Oh, ini yang peringatan tapi hatinya tertutup itu ya. Kalau enggak ayat 1 sampai 3 coba ayat 1 sampai 3 dulu. Ayat 1 sampai 3 surat Fussilat. Fussilat. Hamim tanzilum minar rahmanir rahim. Kitabun Fussilat, Kitabun Fussilat ayatuhu Qur'anan Arabiyyan liqaumin ya'lamun. Oh, kitab Fussilat itu kan yang dijelaskan bahwa sebenarnya Kitabun Fussilat, kitab yang ayat-ayatnya itu sudah dijelaskan, Kitabun Fussilat dalam bahasa Arab itu ya, yang sudah dijelaskan dalam bahasa Arab untuk kaum yang mengetahui. Itu. Terus untuk kaum yang mengetahui tujuannya diturunkan Quran biar untuk apa itu? Itu Quran itu kan membawa kabar gembira dan juga peringatan. Nah, terus ada dua golongan lagi ya. Kan selalu kalau Al-Quran itu selalu membuat analogi. Ada yang hatinya tertutup. Gitu. Nah, iya Mbak, nomor 5 ya. Wa qalu qulubuna fi akinnatin. Wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilaihi wa fi adanina, dan telinganya juga wa fi adanina wa qaru wa min bainina wa bainaka hijabun fa'mal innana 'amilun, dan hati terus telinganya juga tertutup lah gitu. Tersumbat. Udah itu. Udah gitu. Oke. Kalau mau belajarin surat Fussilat, gambarnya Fussilat itu kan dijelaskan kan. Al-Qur'an kan kata Arabian itu kan sudah sering saya sampaikan ya.
Arabian jangan membayangkan bahasa Arab yang orang bangsa Arab, bukan. Arabian adalah Al-Quran, suatu kata-kata yang harus dibutuh ikrob. Di ikrob itu adalah diurai. Biar diurai untuk, kalau orang bisa mengurai setiap kata dari Al-Quran, dia pasti akan gembira. Kayak menemukan teka-teki yang menemukan kunci-kunci kayak gitu. Basyiro wa nadhiro kayak gitu. Jadi Arabian itu adalah bahasa yang perlu diurai setiap kata-katanya. Nah, maka lanjutannya adalah liqaumiyya, lamun setelah itu maka dia akan mengetahui. Ya gitu, Mbak Ati. Oke. Ya. Ya, soal terakhir di bedah tajwidnya ayat ke boleh dibuka. Ayat berapa? Di ayat ke yang pendek-pendek aja biar nggak kepanjangan. Ayat kitabun fusilat jadi dibedah aja. Ayat ketiga surat Fusilat. Kitabun fusilat. Malah keluar Pak. Enggak, itu Mbak Halo Ati. Mbak, Ayo, ayat 3 aku surat. boleh buka Quran? Boleh. Ya, Kita Oh ya, ayat 3 surat berapa? Fusilat. Surat Fusilat apa? ayat 3. Oh, Tadi kita ayat Fusilat. eh, kita matobi'i kita itu ikhfa hakiki. Ya. Kita silat mad badal ya mad tabi'i ayatuhu itu mad silah. Majilah Kalau kosiro. disambung mad silah qasilah ro-nya tafkhim mad badal Qur'anan idhar Qur'anan Arabiyya Arabiyyal liqaumi itu idgham bila gunah liqau itu liqaumi idgham bil gunah liqaumi ya'lamun mat arif lisukun. Kurang rok tafkhim satu lagi. Ada Ya mana? Arabian roknya rok Ya. tafkhim gitu ya. Ya. Oke deh, alhamdulillahirobbilalamin. Nah, besok kalau menghafalin lanjutannya, pahami dulu suratnya baru dihafalin. Oke, alhamdulillahirobbilalamin.